السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد وعلال. اليوم غادي نشرحوا لا دوزيام بارتي ديال لوديت اللي هي لا ديمارش ديال لوديت فينونسي و كونطابل. برومييرمون غادي نهضروا على لا ميسيون دوديت. هاد لا ميسيون دوديت كتخلي لي زاكسيونير ou les investisseurs ou les créanciers ou les autres partenaires باش انهم يلقاو une information fiable et crédible sur la situation financière et comptable de l'entreprise et sur la situation financière, comptable, patrimoniale de l'entreprise. Premièrement, on a droit à les actionnaires. Les actionnaires qui ont le capital ديالهم في l'entreprise, alors obligés انهم يديروا l'audit باش انهم يحتفظوا على لي زانتيغي ديالهم باش ما يضيعوش في لي زاكسيون ديالهم. pour les investisseurs هادوك اللي غيحطوا الفلوس ديالهم باش يستثمروا في l'entreprise, alors كيخدمهم l'audit كيعطي لهم واحد لانفورماسيون صحيحه على l'entreprise اللي غادي يستثمروا فيها. alors pour les créanciers هما لي بنك اللي كيعطيو l'entreprise un crédit. alors صوم يعرفوا هاد l'entreprise واش لا سيتوياسيون ديالها مزيانه باش انها تكون سولفابل باش تغومبورسي لا ديت. و لي زوتر بارتنير بحال لي زاليي بحال لي زونتربريز اللي كيبغيو يديروا لا فيزيون مع لونتربريز, alors حتى هما كيديروا لوديت لديك لونتربريز باش انهم يعرفوا لا سيتوياسيون ديال لونتربريز. alors l'objectif هو avoir une information fiable et crédible sur la situation financière et comptable et patrimoniale de l'entreprise. alors غادي نهضروا على لي كابيني. شنو هما لي كابيني دوديت اللي معروفين في العالم؟ premièrement PricewaterhouseCoopers, deuxièmement Deloitte, troisièmement Ernst & Young et KPMG. غادي نهضروا على لي نورم دوديت. عندنا 3 نورم. لي نورم جينيرال يعني جينيرالمون خص لي زوديتور يحترموهم. لي نورم دو طرافاي خصهم يحترموهم يعني كيفرضهم عليهم لو طرافاي ديالهم لا بروفيسيون ديالهم كتفرض عليهم يحترموا هاد لي نورم. لي نورم دو رابور يعني كي اكزيجي على لي زوديتور انهم يحترموا سيغتان نورم باش يطابليو لو رابور ديال لا فان دو ميسيون ديالهم. premièrement لي نورم جينيرال لانديبوندونس يعني لي زوديتور صوم يكونوا انديبوندون, ما تكونش عندهم حتى علاقه مع لي زونتربريز مع لونتربريز اللي غيديروا لها لوديت. ما تكونش عندهم ليان فاميليال, ليان بيرسونيل, ليان فينانسي, ليان داميتي. حتى ليان ما خصوش يكون بين لوديتور و لونتربريز. دوزيامون لا كومبيتونس يعني هاد الشخص اللي بغا يدير لوديت خصو يكون كومبيتون, يكون بروفيسيونيل دو تريتمون دو لانفورماسيون. troisièmement l'objectivité يعني هاد الشخص اللي كيدير لوديت لوديتور doit être objectif يعني كيعطي لوبينيون ديالو بازي sur des preuves ماشي selon son point de vue personnel. le secret professionnel يعني هاد لوديتور كنلقاو لوديتور كيخدم بزاف ديال لي زونتربريز, ملي كيسالي من واحد لونتربريز كيمشي لواحده اخرى الو ما خصوش يعطي الاسرار ديال لونتربريز الاولى لي زوتر اونتربريز, يعني خصو يحترم لو سكري بروفيسيونيل. لي نورم دو طرافاي يعني لي نورم اللي كيفرضهم لو طرافاي على لي اوديتور. orientation et planification de la mission يعني l'auditeur خصو يدير واحد لو بروغرام دوديت وخصو يتبعو, يعني باش حتى الناس اللي غيخدموا معاه لي جونيور اللي غيخدموا معاه يعني دوك ليكيب ديالو يعرفوا ديجا البلان باش غيخدموا, واخا كاع ما كاينش لوديتور غيعرفوا البلان باش غادي يخدموا. évaluation du contrôle interne. le contrôle interne يعني le fonctionnement de l'entreprise. واش كاينين دي ريغلومونطاسيون في l'entreprise, واش كاينين دي بروسيدور, واش هاد لي بروسيدور existe, واش sont bien élaborées la revue, واش sont bien respectés le degré de respect des procédures.
l'obtention des éléments probants sur l'information. L'information basée sur les preuves sont des éléments probants. يعني واحد l'information اللي كيلقاها l'auditeur خصو يلقى دي preuves اللي كيأكدوا ان هذيك l'information est fiable et crédible. Délégation et supervision يعني هاد l'auditeur كيخدم en équipe. alors دوك على شكل senior اللي هو senior وكاينين دي junior. دوك دي junior كيديليغي ليهم دي طاش كل واحد كيدير واحد لا طاش. alors خصو يدير لا supervision ماشي خصو يديليغي ليهم لي طاش ويخليهم يخدموا كيما بغاو مي خص تكون واحد لا supervision يراقبهم. documentation des travaux effectués يعني اي travail effectué soit par du junior soit par le senior خصو يكون documenté حيت قلنا ديجا l'audit est un examen documenté, est un travail documenté. Alors utilisation des travaux de contrôle effectués par d'autres personnes يعني بحال les rapports ديال les audits اللي فايتين les auditeurs antérieurs ou les rapports ديال les auditeurs internes ولا واحد ولا si l'auditeur fait appel à un expert comptable externe يعني شي expert comptable اخر مشى طلب منه مساعده alors qu'utiliser داك le travail ديال داك l'expert comptable ou l'audit interne ou les auditeurs antérieurs يعني le travail ديالهم كيستعملوهم باش تكون واحد لا كوهيرونس بيناتهم la coordination entre commissaire compte et co-commissaire compte كنهضروا على co-commissaire compte commissaire compte co-commissaire compte يعني كيكونوا دو commissaire compte يعني بالنسبه لي sociétés anonymes اللي sont cotées en bourse obligé عليهم انهم يديروا دو commissaire compte. alors في هذه الحاله خص تكون بين لي دو commissaire compte واحد لا كوهيرونس واحد لا كورديناسيون ماشي كل واحد يشرق والاخر يغرب مي خص تكون واحد لا كورديناسيون بيناتهم تكون واحد لا كومونيكاسيون بيناتهم. les normes de rapport يعني les normes اللي obligé يستعملهم l'auditeur باش انه يطابلي يعني يحترمهم l'auditeur باش انه يطابلي le rapport de fin de mission. Premier norme, le rapport précise que la mission a été réalisée en respectant les normes de la profession. يعني هذا le rapport خصو يكون فيه بلي l'auditeur احترم les normes de travail les normes de la profession يعني les normes ماشي لي نورم دو ترافاي لي نورم اللي كتفرضهم لا بروفيسيون على لوديتور يعني ما خص لوديتور يدير لو رابور ديالو سولون لو بوين دو في ديالو كيف ما بغا يكتبو كيف ما بغا مي سولون لي نورم établies par la profession. Deuxièmement, le rapport intègre un graphique qui situe la mission, le nom de l'entreprise, le régime de la normalisation et l'exercice concerné. يعني هاد لو رابور تكون فيه لو نوم ديال لونتربريز اوديتي و لا دات فاش بدا لوديتور الخدمه ديالو لا دات فاش سالا وعلاش دار داك لوديت باي سبب اوريجين دو لا نورماليزاسيون و ليكزيرسيس كونسيرني يعني اش من عام بالضبط فاش لاش دار لوديت يعني ممكن يديروا بزاف ديال السنوات الوغ شاك اكزيرسيس خصو يبريسيزي l'étendue de la mission objectif spécifique l'objet spécifique de l'audit يعني l'auditeur ماشي obligé انه يدير ليكزامان لي كونط كاملين ممكن ياخذ واحد لي طوندي مثلا ديال لو تريزوريري لا ديال اكتيف ايموبيليزي يبازي عليه يعني ما خصوش يخرج لداك لو طوندي ديالو كيعطي لوبينيون على داك لي طوندي ديالو سولون لي طوندي ديالو ما خصوش يخرج على لي طوندي وحتى لونتربريز ماشي اوبليجي انها تطلب منه يعطي ليها ريكومونداسيون على شي طوندي خارج على داك لي طوندي. Voilà. L'opinion sur les comptes annuels. يعني إلا l'auditeur خدام عامين ولا 3 سنين chaque année خصو يعطي l'opinion على les comptes ديال chaque année. واش sont régularisés et sincères ou non ولا كاينه certification ولا كاين opinion avec réserve. يعني من بعد غادي نعرفوا l'opinion avec réserve ولا sans réserve. المهم هو l'opinion soit كيقول لك les comptes sont régularisés et sincères soit non. سوا ريزيرف يعني كيتحفظ المهم كيعطي لك لوبينيون على لي كونت ديال كل عام. الوغ
لو بروسيسيس دو لوديت. بروسيسيس ديال لوديت هما مجموعه من المراحل كيتبعهم لوديت، هما تخوا زيتاب كيتبعهم لوديت باش يجيري لا ميسيون ديالو. ان اكزامان اكزوستيف اي امبوسيبل. لونتربريز لوديتور ما يمكنش ليه يدير واحد ليكزامان لي كونت كاملين. واحد الحاجه، لونتربريز اوبليجي انها تونغيجيستري لي زوبيراسيون كاملين، مي لوديتور نو توني d'analyser tous les comptes. L'entreprise doit être enregistrer toutes les opérations, mais l'auditeur ne doit ne tenir d'analyser tous les comptes, toutes les opérations. Un examen exhaustif est impossible. حيت باش حنا يدير examen exhaustif خاصه مده كبيره. مثلا بغا يدير examen ديال عام خاصه عام باش يدير l'examen ديال عام. صعيب. يعني شنو كيدير؟ Il cherche à délimiter les zones à risque. يعني البلايص فاش كيكون لي ريسك، يعني بلاصه ما فيهاش ريسك بلا ما ندير ليها ليكزامان باينه. مي كنمشي الحوايج فاش كيكونوا دي ريسك بحال لي بروفيزيون، بحال لي ديت ولا شا دي زيموبيليزاسيون، يعني شي حوايج كيكون فيهم ريسك دو فرود او ديغور بحال لي بروفيزيون بزاف. حيت لي زونتربريز بزاف كيغونفليو لي بروفيزيون باش انهم يطلعوا من لي شارج باش ينزلوا لي ريزولتا باش يخلصوا ليس صغير. الوغ لي زون كيمشي لي زون ان ريسك وكيتعمق فيهم ابروفونديسمون. L'auditeur cherche à délimiter, déterminer les zones à risque et fait l'objet d'approfondissement. Et approfondir دوك لي زون ا ريسك كيتعمق فيهم حتى كيلقى فين كاين الخلل الا كاين، الا ما كاينش راه ما كاينش. L'auditeur ne peut pas faire la rentabilité de l'entreprise. ما يمكنش يعاود لا رونطابيليتي ديال لونتربريز من زيرو. يعني الا لقى لا رونطابيليتي ديال لونتربريز ني با ريغولاريزي، يعني لا كونطابيليتي دو لونتربريز ني با ريغولاريزي ني با سانسير، ما يمكنش يعاود ليها كامله، ما يمكنش، امبوسيبل. Les étapes du processus de l'audit عندنا ثلاثة: connaissance générale de l'entité يعني كيعرف l'entreprise، évaluation du contrôle interne يعني واش كاينين دي procédures في l'entreprise، واش كاينين دي réglementations، واش كاينه واحد لا ديفيزيون دي تاسك اللي غير سامبل، واش le fonctionnement ديال l'entreprise est bien et clair. Troisièmement, l'examen du compte اللي كنسميوه la revue analytique ولا l'examen analytique. دو ثلاثة السميات: l'examen du compte, la revue analytique et l'examen analytique. يعني هنا في هذه المرحلة لوديتور كيدخل ديريكت لي كونت، يعني في الأول كيعرف لونتربريز، في الثاني كيشوف لا ديفيزيون دي تاش ولي بروفيزيون ولي بروسيدور. مي في لا تروازيام فاز l'examen دي كونت كيمشي لوبجي ديالو اللي هو l'examen دو كونت. حيت لا فاز دو كونيسونس دو جينيرال دو لونتربريز كيجمع اي انفورماسيون كتنفعو باش انه ما يطيحش في دي زيغور. يعني يقدر ينسى شي انفورماسيون ما عرفهاش في كونيسونس جينيرال دو لونتربريز، ممكن تاثر ليه على ليكزامان دو كونت، وممكن شي ريسك ما يديتيكتيه، ممكن شي ايرور ولا شي فرود ما يديتيكتيه. يعني الا كاينين دي بروبليم تكنيك ولا ريسك ديال لو سيكتور داكتيفيتي، الا ما عرفش شي معلومه راه ممكن تاثر ليه على ليكزامان دي كونت. alors première étape يعني la première phase de connaissance générale de l'entité. يعني هاد phase connaissance générale de l'entité l'auditeur كيجمع اي معلومه ممكن تفيدو باش يغيدي لو travail ديالو، باش يورينتي لا ميسيون ديالو. Le secteur d'activité واش هو en récession ولا en expansion trop rapide. Il a en récession يعني واش في ركود، كيقارن لو طو دو كروسونس ديال لو سيكتور مع لو طو دو كروسونس ديال لونتربريز واش هما كويرون. Il a en récession le taux de croissance de l'entreprise طالع، oui c'est bien pour l'entreprise. Mais le taux de croissance très كاينه l'expansion في le taux de croissance ديال لو سيكتور يعني طالع، وكنلقاو ديال لونتربريز هابط،
مثلا ديال لو سيكتور 20% ديال لونتربريز 10%، سي ان ريسك. الوغ فيزيت دو لونتربريز لوكال يعرف ديك لونتربريز بعدا واش كاينه، فين كاينه ديك لونتربريز، اشنا هي لا سيتوياسيون ديال ديك لونتربريز، يعني لا سيتوياسيون هكا، لا سيتوياسيون فيزيك ديال لونتربريز. هيستوريك يعني لي دوني اونتيريور، لي دوني ديال السنوات اللي فايتين خصو يعرفوهم، ممكن ياثروا على لا ميسيون ديالو. يعني هاد الفاز سي ان فاز دو بلانيفيكاسيون، يعني باش يبلانيفي لا ميسيون ديالو كيعاونوا هاد لا فاز. الوغ لورغانيغرام، لا ستركتور اورغانيزاسيونيل ديال لونتربريز، يعني لي زون دو بوفوار، كل واحد كيفاش تقسمات لونتربريز، يعني بالنسبه لي رول، الماناجر، لي ديريجون، لي شاف ديبارتمون. فوالا سي لورغانيغرام. خصو يعرف لوديتور هاد لورغانيغرام، حتى لا ستركتور اورغانيزاسيونيل ممكن تاثر على لا ميسيون ديال لوديت، على لو طرافاي ديال لوديت في ليكزامان دو كونت، في ليفالياسيون دو كونترول انترن. لونيتي دو برودكسيون، يعني لي سيت دو برودكسيون، يعني لي زوزين فين كاينين، واش كاينين لي ماشين، يعني باش خدامه لونتربريز خصو يعرف لوديتور. يعني دي بروبليم تكنيك، دي بروبليم تكنيك، واش كاينين دي بروبليم تكنيك حتى هما ممكن ياثروا على لا برودكسيون، ممكن ياثروا على لا كوميرسياليزاسيون دي برودوي. الوغ خصو يعرفهم لوديتور. الوغ غادي نعطيكم دي ريسك لي ا لونتربريز، اللي داخل ديال لونتربريز، و دي ريسك لي au secteur d'activité. Des risques liés à l'entreprise ou des risques liés au secteur d'activité. نبداو بالexemple des risques liés à l'entreprise. Sous-effectif du service comptable financier. يعني الناس اللي كيديروا لا رونطابيليتي قلال، يعني كيكون عليهم واحد لا بريسيون، جوج الناس يديروا لا كونطابيليتي صعيب، يعني كيكون عليهم واحد لا بريسيون، الو ممكن يغلطوا، كاين ريسك ديغور، وممكن نلقاو حتى ريسك دو فرود، يعني باش يزربوا يدير لا كونطابيليتي. الوغ pression auprès du service comptable pour arrêter les comptes dans un délai trop court. يعني يكون واحد لا بريسيون، يعني مازال وصل مثلا الاخر ديال الشهر 12، لي كونطابل مازال معطلين في لونغيسترومون، في لا كونطابيليزاسيون، الوغ كيكون عليهم واحد البريسيون باش انهم يساليو لو كونط فواحد لو ديلي صغير بزاف، الوغ كيكون عليهم واحد البريسيون، كاين ريسك دو فرود وكاين ريسك ديغور و لي ريسك دي زانومالي. Alors, donc, les risques liés au secteur d'activité. Dans une activité à cycle de production court, une rotation du stock peu rapide sera un indice sur le risque de dépréciation. مثلا في واحد لوطيل الماكله كتخسر دغيا الماكله، الوغ الا ما ليكيداش داك لوطيل ديك الماكله ما باعهاش، يعني ما عطاهاش لي كليون في داك النهار، ممكن تخسر حيت لا سيكل دو برودكسيون صغيره والماتيغ بروميير سونسيبل، الوغ خصنا ديك الماتيغ بروميير تستعمل. الوغ سي لا ديبريسياسيون دو ستوك الا ما استعملتيهمش غيكون واحد لا ديبريسياسيون ديال لي ستوك، غيخسر داك الشيء ديال الماتيغ بروميير، المارشانديز غتخسر. الوغ دون اون اكتيفيتي دو سيكل دو برودكسيون كورت، اون روتاسيون دو ستوك بو رابيد، يعني الا كانت لا روتاسيون ما كيخرجش ستوك ويخرج دغيا، الوغ غيتديبريسيا، غتنقص القيمه ديالو، غيخسر. الوغ dans une activité de vente matérielle, il sera a priori anormal de ne pas avoir des provisions pour garantie. تابعتي واحد لي موبيليزاسيون، ماشي نورمال انك ما تحط واحد لا بروفيزيون دو غارانتي باش الا خسر ليه هذاك اللي بعتي ليه لي موبيليزاسيون يرجعوا ليك، ولا سيرفيس ابري فونت. سي با نورمال الا ما درتش هاد لي بروفيزيون ولا سيرفيس ابري فونت. Alors, deuxième phase d'appréciation du contrôle interne. Il y a une phase qui est basée à l'évaluation des procédures, l'existence des procédures. واش كاينين؟
l'existence des procédures. واش كاينين les procédures, واش كاينين des réglementations internes mises en œuvre par l'entreprise pour que l'entreprise puisse maîtriser ses risques. يعني واش كاينين des procédures اللي كيمكنوا l'entreprise انها maîtriser les risques ديالها. كاينين. واش sont bien élaborés, la revue des procédures واش bien élaboré, واش مقادين مزيان. كاينين واش كاينين وي كاينين. الا كاينين كنسولوا واش مقادين مزيان, واش sont bien élaborés. يعني ما يمكنش نقولوا bien élaboré الا ما كاينينش لي procédures. s'ils sont bien élaborés, est-ce qu'ils sont respectés? واش هاد لي procédures محترمين في الداخل ديال l'entreprise. alors ما يمكنش اننا نهضروا على لا revue de procédure الا ما كايناش l'existence. ما يمكنش نهضروا على لو ريسبيك دو بروسيدور الا ما كايناش لا روفي دو بروسيدور, واش الا ماشي بيان الابور. ما يمكنش تفرض على واحد يحترم واحد لا بروسيدور وما مقاداش مزيان. ما يمكنش تفرض على واحد يحترم واحد لا بروسيدور وما كايناش كاع. alors l'objectif d'évaluation de procédure, maîtriser les risques, évaluer le degré de maîtrise des risques, des fraudes, des erreurs. يعني pour l'entreprise كتحط le contrôle interne باش انها maîtriser les risques. pour l'auditeur qui évalue le contrôle interne pour la prévention du survenance des risques. باش انه يتوقع les risques اللي ممكن يكونوا. alors l'auditeur doit mettre يعني peut mettre en évidence le risque de confusion des tâches. يعني le risque de confusion des tâches ملي واحد مثلا كيدير بزاف ديال لي طاش, كيدير بزاف ديال لي فونكسيون, كيدير مثلا كيصيفط لا كوموند وكيدير لا ريسيبسيون. يعني ممكن ريسك ديغور هنا بزاف كاين, ريسك دو فرود كاع نقولوا ريسك دو فرود, ريسك دو توتورنمون. الا واحد السيد كيدير بزاف ديال لي طاش سي ان ريسك دو توتورنمون. alors l'auditeur s'assure un bon fonctionnement de l'entreprise et la rationalisation des ressources. Il a les procédures مزيانين ou bien élaborées, bien respectées. L'entreprise a maîtrisé ses risques et une division des tâches est claire. Alors l'entreprise, c'est un bon fonctionnement par l'entreprise et c'est une rationalisation des ressources de l'entreprise. Troisième phase d'examen du compte, phase d'examen analytique, phase de la revue analytique. L'auditeur évalue le respect des principes suivants. يعني هاد لي برانسيب كيشوف واش محترمين, يعني بحال لي برانسيب كونطابل ولكن دي برانسيب كيبازي عليهم l'auditeur في l'examen de compte. Principe d'exhaustivité stipule que toutes les opérations doivent être enregistrées. يعني اي اوبيراسيون اي ترانزاكسيون دارتها l'entreprise خصها تونغيجسترا. هذا هو لي برانسيب ديكزوستيفيتي. شاك برانسيب بلو برانسيب اشنو كيقول, خصناش نخلطوا بين لي برانسيب. Le principe d'exhaustivité stipule que toutes les opérations doivent être enregistrées. Principe de la réalité. Toutes les opérations doivent être réelles. Même que شي موبيليزاسيون ما شريناهاش ونديروها في لاكتيف يموبيليزي. يعني سي اون موبيليزاسيون فيكتيف ما يمكنش نديروها في لاكتيف ايموبيليزي, ما شريناهاش, خصها تكون غيال عاد نديروها عاد غاتونغيجسترا. ولا نقول راني شريت واحد لي موبيليزاسيون كاع ما شريتيهاش, ما شريتيش لي موبيليزاسيون وقلت لهم راني شريت لي موبيليزاسيون. سي اون اوبيراسيون فيكتيف. يعني les opérations fictives ne doivent pas figurer dans les états de synthèse de l'entreprise. Alors, le principe de la propriété. يعني شي حاجة ديالك. هاد لو برانسيب كيقول بلي شي حاجة ديال l'entreprise هي اللي غتكون في البيلون ديال l'entreprise. ماشي كريتي واحد لي موبيليزاسيون ودرتيها في البيلون على أساس أنها ديالك. Principe de la propriété stipule que les biens qui n'appartiennent pas à l'entreprise ne doivent être figurés dans le bilan de l'entreprise. يعني هنا الكا اللي كنهضروا عليه بزاف هنا
ماشي ما نهضروش على الكا ديال انك كريتي موبيليزاسيون، انا نهضروا على الكا ديال كريدي باي. Le principe de la propriété stipule que les biens acquis par crédit bail ne doivent pas figurer dans le bilan de l'entreprise. Alors, إلا شريتي شي موبيليزاسيون باغ كريدي باي يعني راك مشاركو مع ديك لا بونك اللي دارت لك الكريدي باي، اللي درتي معاها كونطرا، غير كتخلص واحد لا رودوفونس كل عام ولا كل شهر. الوغ ديك لا رودوفونس خصها تسجل في سي بي سي، ماشي تسجل لو مونطون كامل ديال لي موبيليزاسيون في لاكتيف على اساس انك شريتيها. فوالا principe d'évaluation correcte. Les opérations, toutes les transactions doivent être enregistrées avec sa valeur, avec leur valeur exacte. ماشي ندير une évaluation forfaitaire، واحد لي موبيليزاسيون نعطيها واحد الثمن ونونجستريها بها واخا كاع ماشي ديالها، ماشي هكاك باش شريتها. ولا لي ستوك يعني خصني نحترم دي ميثود ديفالياسيون دي ستوك كومي فيفو لي فو عندك دي ميثود استعملهم باش تيفالي لي ستوك، ماشي تقول لي لا راه ستوك فيه قدا وقدا وكذا. استعمل دي ميثود ديفالياسيون دي ستوك، ما ديرش اون ايفالياسيون فورفيتير دو ستوك. Alors, le principe d'évaluation correcte stipule que toutes les transactions doivent être évaluées à leur valeur exacte, à leur valeur réelle. Enregistrement dans la bonne période. يعني أي حاجة خصها تونجسترا في البيريود فاش دارت. حيت لي كونطابل ديما كيتعطلوا انهم يديروا لا كونطابيليتي، مثلا لا كونطابيليتي ديال 2015 ما كيساليوهاش حتى البدايه ديال 2016. الو بعض المرات دي زوبيراسيون ديال 2016 كيديروهم مع 2015. نو ما خصش يكون هكا. لي زوبيراسيون ديال 2016 ما خصهمش يتحسبوا حتى لي زيتات سانتيز ديال 2016. الو لي زيتات سانتيز ديال 2015 يكونوا فيهم غير لي زوبيراسيون ديال 2015. هكا خص تكون واحد لا سبيسياليزاسيون دو زيكزيرسيس، لا سيباراسيون انتر لي زيكزيرسيس، لا انديبوندونس دي زيكزيرسيس. Principe d'enregistrement dans la bonne période ou spécialisation des exercices stipule que les opérations doivent être enregistrées dans l'exercice concerné, dans la bonne période. Le sixième principe, l'imputation correcte. Chaque opération, chaque enregistrement dans les bons comptes et dans les bons rubriques. Le principe de la clarté. ماشي شي موبيليزاسيون اشاد ماشين، ما كاينش شي اشاد ماشين بحال الا شريتي مارشونديز مثلا قلتي شريتي ماشين سي توني موبيليزاسيون، خصك تديرها في البيلون، ما خصكش تديرها في سي بي سي كوم اشاد مارشونديز. ولا شي شارج ديكوفير بانكير سي ان اليمون دو باسيف ني با ان اليمون دو لاكتيف. خص تكون واحد لامبيتاسيون كوريكت، ما خصنيش نخلط بين الحوايج. Classe 1, classe 1, classe 2, classe 2, classe 6, classe 6. Bon, l'information adéquate. يعني l'information خصها تكون كاملة متكاملة. يعني l'information تكون bien في les états de synthèse، mais إلا ما كاملاش كنكملوها بالطابلو دي زانفورماسيون كومبليمونتير، وكنكملوها حتى بلي زانيكس، لي فاكتور، لي بون دو كوموند، لي بون دو ليفريزون، كنكملوها بهاد لي زانيكس باش تكون واحد لانفورماسيون كامله اديكوات توفرها لونتربريز. Alors les informations comptables doivent être accompagnées avec les annexes et les informations complémentaires باش هذاك اللي كيقرا لي زيتات سانتيز توضح ليه الرؤيه. الوغ سالينا البارتي الثانيه من لوديت. كنتمنى من الله تفهموا هذا الشيء، نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. نتلاقاو في لابارتي 3 ان شاء الله.